بسم الله الرحمن الرحيم. معروض شاطئ النخيل النهارده هنقدم لحضراتكم عرض مميز جدا، شقه بالطابق الثالث علوي، عمارة 5 طوابق بسعر مميز جدا. بسم الله ما شاء الله، عمارة ممتازة وموقع ممتاز. واجهه العمارة عمارة 5 طوابق. عرضنا بالطابق الثالث قبلي، مدخل وسط. بسم الله ما شاء الله. موجود اسانسير، حارس خاص بالعقار، مدخل ممتاز. بسم الله ما شاء الله، اسانسير. نطلع مع بعض نتفرج على العرض. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة، اسانسير، عداد الكهرباء، كاملة العدادات. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشقة من الداخل، reception، reception كبير قطعتين، متشطب gypsum board. الرؤية للشارع. reception من زاوية تانية. بسم الله ما شاء الله، reception كبير، مطبخ أمريكاني. الشقة بالكامل تشطيب سوبر لوكس. طرق التوزيع للغرف، حمام، حمام كبير. غرف النوم، أول غرفة غرف نوم كبيرة، شطبة سوبر لوكس. الغرفة الثانية، بسم الله ما شاء الله. عرضنا النهارده مميز وجميل جدا، شقة بسعر زمان. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهارده من قناة شقق البيع في الاسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجمي شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شقة بالطابق الثالث علوي، بجوار أسواق فتح الله وبجوار جميع الخدمات، تصلح للإقامة أو المصيف أو الاستثمار. عمارة 5 طوابق. عرضنا بالطابق الثالث أسانسير، عمارة ممتازة، مدخل وسط، شقة مسجلة كاملة المرافق، مية وكهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم، متشطبة سوبر لوكس على الفرش مباشرة. بسم الله ما شاء الله، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. المساحة الإجمالية للشقة 100 متر، السعر الإجمالي 570 ألف، قابل للتفاوض والاستلام فوري. بسم الله ما شاء الله، متاح قسط على سنة. عرضنا النهاردة مميز وجميل جدا، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. شقة ممتازة وموقع ممتاز وسعر مميز جدا. بسم الله ما شاء الله، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. داخل المكان كان معكم أبو محمد صاحب قناة شقق البيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر العجم شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا ب like والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شقق البيع في الإسكندرية. أشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.